تمام طلاب، واضحة السكرين شيرنج؟ طالع لكم المحاضرة؟ لا عيني دكتور مو واضح. تمام. لا مرجع. هسه اي نعم دكتور واضح. واضحة؟ تمام. اي واضح دكتور. بداية السلام عليكم. احنا اخذنا المختبر الاول يعني المواضيع اللي تخص الكوميونيكيشن سكيلز، والمختبر الجاي حيكون بنفس الطريقة ان شاء الله. راح نسولف اليوم بالمحتوى العلمي من المختبر، على مود يوم الأحد القادم إن شاء الله البراكتس يكون أسهل على الجميع. المختبر الثاني راح نبلش بالكف، هي واحدة من الأمور الموست كومن أو من الأمور اللي نشوفها دائما بصيدلية المجتمع. مثل ما اتفقنا أنه الكورس الأول حيكون كل الأمور اللي لها علاقة بالكوميونيتي فارماسي اللي هي صيدلية المجتمع. فمن ضمن الأمور الشائعة اللي تواجه الصيادلة هي الكف. دائما المرضى يدخلون الصيدلية يريدون علاجات للقحة كما متعارف عليه بالعامية، واكو قحة جافة، واكو قحة بيها بلغم، واكو قحة مال جقاير، واكو أنواع راح نتعرف عليها اليوم. راح نشوف احنا شنو اللي نقدر نتعامل وياه. بالنتيجة بهذا الكورس كل اللي نريد نتعلمه من هاي المختبرات انه شنو الاكشنز اللي ممكن انت تقوم بيها كصيدلي بالمجتمع او كصيدلية مجتمع. انت اليوم صيدلية بالشارع، راح يجوك الناس اول ما يحسون بألم، اول ما يحسون بقحة، اول ما يحسون بسخونة، فانت بداية المنظومة الصحية. فانت عندك 3 امور تقدر تسويها، يا اما انه تعالج، يا اما انه تنصح، يا اما انه تسوي ريفيرال يعني تحول. يعني يا اما تحول مريض المستشفى او طبيب، يا اما تنصح المريض حول موضوع معين، جزء حتى ما يحتاج علاج، يعني جزء يحتاج فقط نون فارماكولوجيكال تريتمنت، او يحتاج فقط كونسلنج، او يحتاج الى الاو تي سي اللي هي الاوفر ذا كاونتر دراجز، او الادويه اللي انت مسموح لك تصرفها بالصيدليه، لان اكو ادويه ما مسموح لك تصرفها الا بوصفه. دائما اكو يعني كثير من الادويه مكتوب عليها بي او ام يعني بريسكريبشن اونلي ميديكيشن، يعني ادويه لا تصرف الا بوصفه طبيه او تحت اشراف الطبيب. والادويه البقيه اللي ما تحمل هذا الباج ممكن انت تصرفها. وان شاء الله راح نتعرف على اغلب الادويه اللي ممكن الصيدلي يصرفها بالصيدليه بهذا الكورس. مبدئيا الكف هي مو مرض، هي نتيجه مرض. دائما تكون symptom ل underlying disease او symptom ل underlying cause، مش شرط حتى يكون disease، ممكن يكون سبب. يعني اليوم انت اذا وقفت بالجو شويه الجو كان مغبر ممكن تقح، يعني انت مو مريض بس تحسست الابر ريسبيراتوري تراكت عندك، فنتيجة هذا التحسس صار عندك ريفلكس اللي هو الكف. most common causes of cough هي الupper respiratory tract infections وبالأخص الفيرال upper respiratory tract infection. طبعا هذا الموسم اللي احنا بيه حاليا راح تبدي تزداد عندنا الكومن كولد، راح تبدي تزداد عندنا حالات الكف بالصيدلية. راح نجي نتعرف على انواع الكف وشنو ترتبط اكثر شيء. طبعا عندنا 3 انواع من عندها، البرودكتيف اللي هي الويت اور تشيستي كف، والنون برودكتيف اللي هي دراي كف، والتشيستي اللي هي نون برودكتيف ولكن ممكن تصير بعدين برودكتيف. طبعا البرودكتيف انه اكو سكريشنز بالابر ريسبيراتوري تراكت، وهاي سكريشنز راح تطلع ويا الكف. يعني انت الكف ريفلكس الفائده من عنده انه يخلصك من هاي السكريشنز. السكريشن شلون تتكون لما يدخل الفورم بودي اللي هو ممكن يكون فيروس، ممكن يكون داست، وات ايفر الفورم بودي اللي راح يتكون بسبب الاميون رياكشن او بسبب دخوله من الاوتسايد وورد الى الابر ريسبيراتوري تراكت. فبالنتيجه الجسم يعني بصوره دفاعيه يغلف هاي الفورم بوديز بالسكريشنز، والكف راح يطلعها.
هاي البرودكتيف كاف، انه انت عندك سكريشنز وتطلع بالقحة. النون برودكتيف كاف اكو irritation بالupper respiratory tract infection، وممكن يكون ايضا بسبب infection، وممكن يكون بسبب foreign body، ولكن ما وصل مرحلة السكريشنز وتكون السكريشنز بحيث انه الكف تطلع السكريشنز خارج الجسم. التشيست نون برودكتيف دائما نشوفها بالكرونيك تشيست انفكشنز، انه اللور ريسبيراتوري تراكت دائما تكون يعني كرونيكلي مصابه ببكتيريال انفكشن او فيرال انفكشن، بحيث انه سكريشنز ديب بالتشيست صعب انه تطلع. فالمريض لما يقح تسمع صوت خرخشه، تحس انه اكو سكريشنز ولكن ما تطلع، يعني السكريشنز هاي ما تطلع ويا الكف. هذا التقسيم الرئيسي للكف من ناحيه النيتشر اوف ذا كف. نيجي على البيشنت اسسمنت، وشلون نقدر نعالج، او عفوا شلون نقدر نتعامل مع الكيسات كيس باي كيس، لانه مثل ما قلت لكم اكو حالات ممكن نعالجها واكو حالات لا، نضطر انه نسوي لها ريفيرال الى طبيب او مستشفى، واكو حالات حتى ما تحتاج الى علاج، تحتاج فقط الى الكونسلنج. تمام، نيجي على اول موضوع يهمنا بالكف. لما نسوي اسسمنت للمريض نساله على الديوريشن. اذا كانت الكف مطوله اكثر من اسبوعين مع استعمال ادويه يعني انتيتوسيفز مضادات للقحه او اكسبكتورانت يعني طارده للبلغم او طارده للاكسكريشنز without any benefit، فتحتاج الى referral for physician for further investigation. نيجي على النيتشر اوف ذا كف. دائما السكريشنز تنطينا انطباع عن الكوز اوف ذا انفكشن او الكوز اوف ذا اندرلاينج ديزيز اللي يسبب الكف. اذا كان كلير ميوكويد كلير اور وايت سكريشنز ممكن تعالجها، ماكو اي مشكله. اذا كانت يلوش اور جرينش ان نيتشر او ان كلر سوري السكريشنز، فتحتاج الى ريفيرال maybe associated with bacterial infection، لان احنا طبعا ما نعالج البكتيريال انفكشن. يعني خاف انتم طابين بصيدليات وشايفين انه بعض الصيادله ينطون مضادات حيويه لعلاج امراض معينه، فالمضادات الحيويه هي من اختصاص الطبيب فقط حصرا، بغض النظر عن كون التشخيص مع الصيدلي صح او غلط، فهذا الاجراء غير صحيح، ما له علاقه باللي يصير بالماركت حاليا. انا اذا احكي ايديالي اي طالب يكتب انطي اموكسيل او انطي كذا او انطي كذا، اي مضاد حيوي ينصرف من قبل الصيدلاني هو عمل خاطئ وضد القانون، فبالنتيجه راح تاخذ عليه 0. نتفق على اي بكتيريال او سكندري بكتيريال انفكشن احنا ما نقدر نعالجها الا في بعض الحالات، وراح نتناقش بيها. وهاي الحالات يعني ريسنتلي دخلت ضمن اختصاص الصيدلي، وفي دول محدده مو بجميع الدول. يعني مثلا ازيثرومايسين بالاس تي ديز اللي هي سكشوالي ترانسميتد ديزيزز باوروبا من حق الصيدلي ان يصرفها، وذلك لانتشار هذا المرض يعني انتشار واسع. نجي على ال associated symptoms او ال underlying diseases. اذا كانت الكف associated with hemoptysis، يعني hemoptysis يعني emesis هو بالعامية زواع، بس بالعربي نسيت شنو بالضبط. القيء، يعني القيء اذا كان بدم associated with chronic fever يعني حمى مزمنة وفقدان وزن ونايت سويتس يعني يتعرق بالليل المريض هواية، هاي classical symptoms of TB tuberculosis اللي هي bacterial infection، وما ممكن تتعالج بالصيدلية نهائيا، تحتاج إلى follow up. العلاج مالتها يطول من أعتقد من 6 إلى 10 أشهر أو من 4 إلى 8 أشهر حسب البروتوكول يعني، فالموضوع طويل يعني. recurrent time أو recurrent night time cough especially in children with or without wheezing chest may indicate asthma، يعني مو شرط 100% يكون asthma، especially إذا كان المريض يعني الطفل عنده family history of eczema, asthma, hay fever, rheumatoid arthritis, any of the autoimmune diseases
ممكن نتوقع أنه المريض يكون عنده أسمة، وبهيك حالة يحتاج أيضا إلى ريفيرال إلى طبيب الأطفال أو طبيب الأنف والأذن والحنجرة. Night cough in children is fairly common and associated with a cold, but in the absence of cold symptoms could indicate asthma. هاي طبعا يعني ملاحظة مهمة، ممكن إنه أنت تميز بينها وبين الكومن كولد، على اعتبار إنه الكومن كولد واحدة من الأسباب الرئيسية أو المهمة اللي تسبب الكف، واللي أنت كصيدلاني ممكن تعالجها، ممكن تنطي علاج لها. لكن شلون نميز بين الأسمة والكومن كولد؟ الكومن كولد بها ساينز وسيمتومز معروفة، راح نجي ناخذها بالمختبر القادم إن شاء الله. من ضمنها راني نوز أو بلوكت نوز، سور ثروت، ويزنج، عفوا سنيزنج يعني عطاس، هذا كله ما موجود بالأسمة. زين، إذا كانت الكف associated with frothy sputum، frothy يعني مثل الوغف يعني بيها، يعني شلون الوغف مالت الزاهي والصابون تقريبا نفس الشيء. associated with breathlessness يعني تحس انه اكو نفس المريض تحسه ينقطع، او يقول لك انا ينقطع النفس مالتي، especially in bed during the night، وهو نايم متمدد. may indicate heart failure. طبعا الهارت failure left sided heart failure may be associated with frothy sputum او chesty cough، لانه يعني الدم وبسبب ضعف التبادل الغازي راح يبدي يدخل للاليفيولاي، ومن يدخل للاليفيولاي يبدي يترشح ويصير على شكل فروثي سبيوتم، ويصير عندك هاي القحة. إذا تريد تتأكد أكثر أن المريض ممكن يكون يعاني من هارت فيلير، تسأله على swollen ankles إذا كانت رجله منتفخة أو لا، وتسأله عن يعني الروتين اكسرسايزز بصورة عامة. يعني مثلا تسأله إذا كان يتعب من يصعد درج بالفترة الماضية، إذا كان يمشي مثلا قبل طبيعي وهسه بالجديد قام يمشي مثلا بالشارع يحس نفسه يتعب بسرعة، إذا هو أصلا مصاب بأمراض أخرى مثل الدايابيتس أو الهايبرتنشن لسنوات سابقة may be associated with newly diagnosed case of heart failure. ممكن يكون بالجديد يعاني من heart failure بس ما متشخص، أو متشخص بالجديد وما يدري إنه هي associated with cough. نيجي على الأبر airway cough syndrome، أو كانت تعرف سابقا بالبوست nasal drip، اللي هي دائما associated with allergic rhinitis أو secondary bacterial sinusitis اللي تصير بعد الكومن كولد. لأن الكومن كولد اللي هي النشلة أو نزلة البرد دائما أو مو دائما، بالأغلب يعني خلينا نقول 70% أو 60% من الكيسات بعد ما يخلص من دور البرد يبدي يصير عنده allergic rhinitis. ممكن هاي allergic rhinitis بسبب السكريشنز وتروح ما تحتاج إلى antibiotic treatment، يعني ماكو bacterial infection، وممكن تتطور وتبقى وتطول فترة أكثر من أسبوع أو 10 أيام إضافية، وتبدي السكريشنز يصير بيها لون أصفر وأخضر. ذاك الوقت معناتها إنه المريض يعاني من bacterial sinusitis، فيحتاج إلى further medical supervision، يعني يحتاج إلى referral. نيجي على chest pain، shortness of breath، wheezing and whooping. whooping هو سعال الديكي، والسعال الديكي هو نتيجة bacterial infection. هاي البكتيريال infection اسمها بورتديلا بيرتوسيس. بيرتوسيس يعني سعال الديكي، فهو بما أنه bacterial infection فتحتاج إلى referral. دائما نشوفها بالأطفال اللي أعمارهم تتراوح بين سنة إلى 5 سنوات، يعني قبل السكول ايج، ونشوفها أغلبها يعني دائما ما تكون متزامنة أيضا مع فصل الشتاء. من أهم الأعراض اللي نشوفها لازم shortness of breath يعني ضيق بالتنفس، wheezing يعني صدر الطفل بأثناء التنفس بصفير، والwhooping يعني صوت سعال الديك أثناء الكف. نيجي على الكروب. الكروب هو أيضا نوع من أنواع الفيرال انفكشن، دائما يكون cold like symptoms، يعني أيضا يتزامن مع sneezing، sore throat، runny nose or blocked nose. هاي أعراض الcommon cold، ولكن associated with a harsh barking cough، يعني القحة صوتها مثل نباح الكلب
يعني أجلكم الله، وصوتها يكون قوي جدا. ومرات نلاحظ انه مثل صوت طرقعة صفيح عفوا، يعني شلون مثل تنكة والطقطق، او مثلا اذا سامعين مثلا صوت تانكي المي الحديد قبل وتضربه مثلا بحديدة معينة، تقريبا نفس الصوت، يسموه سترايدنج ساوند، او مصادر تسميه الهارش باركينج ساوند. مبين الصوت مالته مو طبيعي. طبعا هذا النوع من الانفكشنز ليش هذا النوع عفوا من الفيرال انفكشنز ليش يحتاج الى ريفيرال ويحتاج الى هوسبيتاليزيشن؟ لان دائما المريض بهيج حاله ما يقدر يعني ريفيوزد البريست فيدنج والبوتل فيدنج بسبب الشورتنس اوف بريث والسيفيريتي اوف ذا كاف، فيحتاج الى اي في فلويدز، ويحتاج ينطوا ايضا ستيرويدز على مود يخففون من حده الهارش باركينج كاف، اللي هي طبعا نتيجه السيفير اريتيشن للابر ريسبيراتوري تراكت. نجي على النوع السابع. طبعا بهاي الحاله عفوا بس بالكروب شو راح تميز انه هو كومون كولد يعني associated with common cold او لا؟ قلنا من هذا الصوت، وايضا نشوفها بالانفانتس، اكثر شيء نشوفها بالانفانتس. وطبعا احنا الكومون كولد ان شاء الله راح نجي عليه، احنا اصلا الكومون كولد بالانفانتس ما نعالجه، بس من يجيك كيس او ريلاتيف اب ام يريد دواء مال قحه ابنه عمره من شهر الى 12 شهر يعني انفانت، ايضا احنا ما راح نعالجه، لانه القحه بهيك عمر تحتاج الى further medical supervision. بس هذه معلوماتك حتى تعرف شنو هو الكرو. نجي على coughing during the recumbent او supine position، يعني لما يكون المريض نايم بالليل. احنا قلنا المريض هنا بالفروثي سبيوتم او بالهارت فيلير ايضا من ينام بالليل يصير عنده قحه اللي بيها سبيوتم على شكل وغف وبي نقاط ماء الدم، هذا يسموه فروثي سبيوتم. اوكي، هنا لا، هنا المريض يعاني من قحه جافه يسموها سيدو اسماتيك كف او الكف associated with GERD. الجيرد هو الجاسترو ازوفيجيال ريفلكس ديزيز، يعني هم المريض هو نايم يصير عنده قحه بس ماكو فروثي سبيوتم، وتصير باعمار ما متوقع انه يصير عندهم هارت فيلير، يعني ممكن اعمار اقل بهوايه من الاولد ايج، او حتى لو اولد ايج بس ما عنده لا هايبرتنشن ولا عنده شورتنس اوف بريث ولا عنده دايابيتس، ويقدر يصعد وينزل درجه طبيعي جدا ويمشي ما عنده مشكله وماكو فروثي سبيوتم. فبيج حاله نشك بالجيرد اللي هي الجاسترو ازوفيجيال ريفلكس ديزيز. هذا مرض يعاني من عنده جزء كبير من البوبوليشن، يصير ارتجاع ستومك كونتنت، محتويات الاستومك ترجع للتريك للإزوفيغاس، يعني ترجع من الاستومك بالعكس للإزوفيغاس، ومن الإزوفيغاس توصل للفارنكس اند لارنكس، المنطقة اللي هي منطقة الحلق اللي من بعدها ممكن يدخل للتراكية. فمن تبدي هاي السكريشنز تدخل للتراكية او تبدي تحسس منطقة الفارنكس واللارنكس، يصير عندي هاي الدراي كاف اللي هي ناتجة من irritation of the pharynx and larynx from شنو؟ from the gastric contents. الgastric contents حتكون acidic لانه تعرفون المعدة حامضية، فاي ارتجاع بالتالي راح يكون عبارة عن مادة حامضية، وهاي المادة الحامضية هي irritant للإزوفيغاس وirritant للفارنكس and larynx، وإذا دخلت التراكية حتسوي لي مشكلة، وهاي مشكلة تسمى بالاسبيريشنال نيمونيا، يعني التهاب نتيجة الاسبيريشن، يعني ارتشاح الجاستريك كونتنتس. تمام. طبعا مرض خاص يعني بحياله، والجرد يعني بيها درجات من المايلد الى حد البارت ازوفيغاس، يعني السيفير ديجري عفوا اوف ذا جيرد هي البارت ازوفيغاس، ويصير بيها تحول نسيجي ما اقدر ندخل به يعني مو موضوعنا، ولكن حتى تعرف انه هو واحد من اسباب الدراي كف. اوكي. نيجي على السموكينج، واللي هو ايضا سبب رئيسي من اسباب الدراي كف، وممكن بعدين يتحول الى سبب رئيسي من اسباب البرودكتيف كف خاصه الكرونيك سموكرز. ومثل ما تعرفون تدخين ومضاره، من ضمن او من اهم الكومبليكيشنز اوف سموكينج هي الكرونيك برونكايتس، يعني التهاب الشعيبات الهوائيه المزمن، والانفسيما اللي هو
بهذا المرض اللنج تفقد الالاستيسيتي، تفقد الكونكتيف تيشو اللي بداخلها، فالالاستيسيتي اوف ذا لنج تقل كلش، لان تعرفون انتم اللنج تتوسع بالانسبيريشن وتتقلص يعني بالانهيلينج عفوا، وبالاكزيلينج تتقلص، يعني هي مثل تقريبا يعني تشتغل شغل العضله، لان اكو جواها الدايفرام اللي هو الحجاب الحاجز اللي يساعدها انه تتوسع وتتقلص، تتوسع وتتقلص. بالانفسيما راح تكون الفوليوم مالت اللنج اقل بهوايه، يعني حيصير بها شرينكج، ما راح تقدر تتقلص، تفقد الالاستيسيتي، راح تتحول الى كتله من الربر، خلينا نقول القوي، يعني اللي يمنعها من انه تتوسع وتتقلص من جديد. فبيك حاله حيصير عندي شنو؟ حيصير عندي شورتج بالاكسجين انتيك، يعني بدل ما اني اتنفس كميه معينه من الهواء او فوليوم معين من الهواء، راح اتنفس 30% من عنده او 40% من عنده، وبالنتيجه راح تبدا تصير عندي مشاكل كثيره، من ضمنها التاكيكارديا، التعب، الساينوسيس طبعا، والكف اكيد يعني. فايضا هذا المريض يحتاج الى ريفيرال، واحنا يعني هنا بالعراق ما عندنا مراكز معالجه السموكينج، يعني اكو هوايه ابروتشز لعلاج السموكينج، يعني جلوبالي مراكز اجتماعيه ومراكز طبيه. فبيج حاله احنا المريض نحاول نسوي ريفيرال الى طبيب الانف والاذن والحنجره، او طبيب اخصائي جهاز الامراض التنفسيه والباطنيه. نجي هنا على notes when to refer، يعني عندك الكف lasting for 2 weeks or more not improving تحتاج إلى referral. sputum إذا كان yellowish greenish rusty يعني زنجاري خلينا نقول، أو blood يعني blood stain مثل ما شفنا الفروثي sputum. chest pain, shortness of breath, wheezing, whooping cough or crop, recurrent nocturnal cough اللي ممكن تكون associated with asthma or with GERD. suspected adverse drug reaction، طبعا راح نجي نحكي بالميديكيشنز، اكو بعض الادويه اللي تسوي لنا قحه. والفيلد ميديكيشن يعني تعالج لمده اسبوعين، اخذ انتيتوسيف اور اكسبكتورانت يعني ادويه مضاده او تعالج الكف وماكو فايده من عندها. نجي على الادويه اللي ممكن تسوي لنا الكف. عندنا الاي سي انهبيترز مشهوره جدا، اللي هي ليزنوبريل، كابتوبريل، انالبريل، طبعا هي من الادويه المستخدمه بكثره لعلاج الهايبرتنشن، لعلاج الهارت فيلير، وايضا تستعمل حتى حتى تستعمل عند مرضى الدايابيتس، مرضى السكري اللي هم ما عندهم هايبرتنشن، ولكن يستعمل لحمايه الكدني من التلف بسبب مرض الدايابيتس، حتى نمنع البروتينيوريا. فاذا هواي من المرضى يستعملون ليسي انهبيترز. فلما يجيك مريض وتحاول تعرف اسباب القحه مالته وما قدرت تعرف اسباب القحه مالته، يعني لا عنده common cold، لا عنده upper respiratory tract infection، ما يعاني من جرد، مو سموكر، هاي الامور كلها استثنيناها، ماكو هارت فيلير، راح اساله عن الادويه اللي يستعملها. اذا كان يستعمل وحده من هالادويه اللي هي الاي سي انهبيترز، فممكن تكون هي سبب القحة. هي تمثل يعني هي ممكن تسوي قحة ب 20% من مستعملين القحة، عفوا الاي سي انهبيتر. Patients may develop the cough within days of starting treatment or after a period of few weeks or even months. Refer and suggest the alternatives اللي هي الانجيوتنسين 2 receptor antagonist. طبعا البديل مالت الاي سي انهبيتر هو الفازارتان، بس اذا واحد من الطلاب دز لي يعني او كتب لي عفوا بالامتحان، او كتب او ذكر انه اني من يمي اغير الكابتوبريل او الليزنوبريل او الانابريل عفوا الى فالزارتان او لوزارتان او كانديسارتان واتسو ايفر البديل اللي هو الانجيوتنسين ريسبتور بلوكر، ايضا راح اخليه له صفر، لان انت هنا suggesting للطبيب، هم مو المريض. يعني ما تقول للمريض اكو بديل وما يسوي قحه ويروح المريض يتعارك ويا الطبيب. انت تكتب ظهر الوصفه السجستشن مالتك للطبيب انه اكو قحه وممكن تكون القحه بسبب الاي سي انهبيتر، اكو بدائل اللي هي 1 2 3 4 اربس.
طبعا ما تبدل كابتوبريل بليزنوبريل نفس الجروب، لا تبدله بجروب ثاني ولكن الترناتيف نفس الشغل مالت الانجيوتنسين ريسبتور بلوكر. راح تسالني تقول لي شنو هي المده اللي على اساسها اعتمد انه احتمال تكون القحه من الايس انهبيتر او لا؟ راح اقول لك من 1 الى 3 اشهر، يعني من اول يوم او من الشهر الاول الى حد 3 اشهر. اذا خلال هاي 3 اشهر ما صارت عنده دراي كاف، معناتها القحه اللي راح تصير بعد 3 اشهر سببها مو الاي سي انهبيتر. اما اذا كانت من ضمن فتره 3 اشهر الاولى من استعمال الانجيوتنسين ريسبتور الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم الاي سي انهبيتر، فاذا السبب هو الاي سي انهبيتر وراح يضطر المريض انه يبدله. نيجي على المانجمنت. طبعا عندنا اكثر من إلاف. عدي حامد رافع ايديه، تفضل إلاف. طلاب احد عنده سؤال لحد الان؟ تمام، اذا اكو سؤال طلاب دزوها بمسج حتى انا اقراها واتوقف عن الشرح واجاوبكم عليها. المهم نيجي على المانجمنت. مثل ما اتفقنا اكو شيء اسمه نون دراج ميجرز او النون فارماكولوجيكال تريتمنت، وايضا اكو الكونسلنج النصح، يعني اجراءات ممكن يسويها خارج موضوع الصيدليه والدواء، واكو الادويه الانتيتوسيفز او الاكسبكتورنت اللي هي العلاجات المستعمله في لعلاج الكف. مبدئيا الديمولسنتس، والديمولسنتس ممكن تكون مثل اللوزنجز، هاي المرطبه اللي هي الحلق اللي مثل الستريبسلز، اوروفار، يعني واتس ايفر الموجود. هذني تخفف من الاريتيشن اللي يصير بمنطقه الفارنكس واللارنكس، هاي تقلل من الكف او تقلل من التريجر فور ذا كف. نيجي على طبعا ننصح المريض اللي يعاني من وبالذات عفوا البرودكتيف كاف، ننصحه انه يشرب سوائل كثيره، لانه السوائل راح تخفف الثيكنس اوف ذا سكريشنز وتزيد من الطرد مالتها، يعني تساعد الجسم على انه يطرد السكريشنز. كل ما خفت كل ما تطلع اسهل. بما انه هنا عندنا نوعين او عفوا 3 انواع من القحه او من الكف، فاحنا بيج حاله عندنا اكثر من تريتمنت. الانتيتوسيفز اللي هي كف سبرسنت، منطقيا المفروض انه انت تستعملها للدراي كف، لانه انت دراي كف ما عندك بيها سكريشنز، فانت تريد تسيطر على الاريتيشن. الدراي كف معناته حساسيه، تحسس، يعني immunological reaction، فانت تريد تخفف من الاميون رياكشن نتيجه لهاي الحساسيه، فتريد توقف القحه. اما اذا كانت القحه associated with secretions، اوكي، فتحتاج الى expectorant او عفوا mucolytic، expectorant or mucolytic. راح نيجي نشوفها طبعا موجودات هنا كلهن، الميوكوليتيك والاكسبكتورنت. الاكسبكتورنت يعني طارد للبلغم او طارد للاكسكريشنز، والميوكوليتيك هو ايضا يساعد على تكسير الميوسين اللي هو الميوكس، وبالنتيجه حيكون اسهل طرد السكريشنز. اي شيء يخفف القحه او يعني اي دواء يقلل من الكف سكريشن، عفوا من الكف رياكشن او ريفلكس، يعتبر هو انتيتوسيف. يعني مثلا الكوداين والدكستروميثورفان والادويه اللي هي الاوبيويدز بصوره عامه، اللي هي تسوي لي ديبريشن، يعني تسوي ديبرس للكف للكف سنتر او للريسبيراتوري تراكت سنتر بالسي ان اس، تعتبر انتيتوسيف. فلذلك الكوداين نشوفها موجود دائما بالانتيتوسيفز مثل البالموكودين، عندنا التوسيرام، اكو هوايه من الكومبينيشنز المستعمله لعلاج الكف بها الكوداين. الدكستروميثورفان اللي هو معروف عندنا بالعراق باسم السديلار مال معمل سامر، اكو شراب واكو حبوب من عنده سديلار دكستروميثورفان، ايضا هو سينثيتيك كوداين فيستعمل لعلاج الاسمه. طبعا احنا نتخوف من الكوداينز
ليش؟ لأنه الكوداينز كثير من الناس يستعملوها أو أبيوزلي يستخدموها، يعني أكو سوء استعمال لها من أجل الوصول إلى النشوة من استعمال الكودايين. وهذا الشيء طبعا لازم انت تنتبه له كصيدلي، لازم تعرف انه المقابلك البيشنت هو فعلا يحتاج الكوداينز كأنتيتوسيف، لو مجرد هو شخص ابيوزر دا يحاول يستعمله بطريقة غير صحيحة. فلذلك دائما نحاول نبتعد عن الكوداين والكوداين برودكتس. يعني الدكستروميثورفان أأمن بكثير من الكوداين والكوداين برودكتس. طبعا هاي الجرعة مطلوبة من عندكم، لازم تعرف شلون تستعمل الدكستروميثورفان، مثلا 10 إلى 20 ملغ every 4 hours or 30 ملغ every 6 to 8 hours. مطالبين به بالنسبة للأدولتس. بالنسبة للأطفال من 5 إلى 10 ملغ every 4 hours or 15 ملغ every 6 to 8 hours، يعني من 3 مرات إلى 4 مرات باليوم. والجرعة هاي لازم انت تحفظها تعرفها، يعني تجيني يوم الأحد الجاي تحافظهن ذني، لأنه راح نسألكم من ضمن المعلومات اللي لازم تعرفها هي هاي الجرعة للكبار ايش قد وللصغار ايش قد. بما انه القحة هي جزء من عندها immune reaction و hypersensitivity reaction، يعني اكو تحسس، فاذا مضادات الهستامين الانتي هستامينز تلعب دور بالسيطرة على الدراي كاف. فالدايفنهايدرامين اللي هو الالرمين ايضا مشهور كأنتيتوسيف، يستعمل يا اما ان كومبينيشن او يستعمل وحده كانتيتوسيف ايجنت. اوكي، ايضا لازم تعرف الجرعه مالت الكبار ايش قد وللاطفال ايش قد، موجوده عندكم مكتوبه ماكو داعي نحكي بيها. تستعمل للدراي كاف فقط. الفولكودين هو من الادويه او من مشتقات الكودايين، ايضا ممكن تتعرف عليها. نادرا ما اشوفها صراحه انا بالسوق العراقي، بس هو من ضمن البرودكتس اللي تستعملها او المستعمله بعلاج الدراي كاف. نجي على الاكسبكتورانتس والميوكوليتكس مثل ما قلت لكم اللي نستعملها للويت كاف، وممكن ايضا نستعملها للتشيستي كاف اللي هي اكو سكريشنز بس صعب انه تطلع. فعندنا الجليسري الجواكوليت اللي هو الجوافنسين، معروف عندنا اكسيديل مال سامرة مال معمل سامرة، وعندنا صراحة نسيت الاسم التجاري برونكيوم ايضا موجود بالسوق العراقي. طبعا المفروض متدربين يعني بين الثالث والرابع، فشايفين هاي البرودكتس موجودة بالصيدليات، تستخدم كاكسبكتورانت طاردة للبلغم. وعندنا البروموهكسين اللي هو السولفودين، وسولفودين اللي هو ايضا مال معمل سامرة كميوكوليتيك، يخفف من الثيكنس اوف ذا سكريشنز، وبالنتيجة راح يزيد الاكسكريشن اوف ذا الميوكا سكريشنز، بالنتيجة ممكن تنطرد بالقحة. نيجي على بعض الاديشنال كونستيتوينتس، راح نشوف بعض الشرابات اللي تستعمل لعلاج القحة، حنشوف انه بيها ثيوفيلين مثلا او بيوتادين، يعني موسع مال قصبات. هاي ممكن تفيدك بالحالات اللي بيها shortness of breath، بس انت بالنتيجة انت ما تعالج shortness of breath ولا تعالج الويزنج. يعني هاي ممكن تكون associated with asthma او ممكن تكون associated with allergic bronchitis، يعني لازم ما تصرفها بالاو تي سي، حاول انه تبتعد عنها. ولكن من اهم الاساليب في علاج الكاف انه في حال المريض يجي وقال لك انا هذا العلاج متعود عليه، يعني فرضا البرونكيوم اللي هو اعتقد به ثيوفيلين، البرونكيوم اذا قال لك انا هذا الدواء كل ما استعمله ارتاح والقحه تروح، لانه جزء كبير من علاج الكف هو بلاسيبو، يعني ذني ادويه جزء كبير من تاثيرها هو بلاسيبو افكت هو شنو؟ انه انت تنطي فد ماده مو شرط تكون اكتيف كونستيتوينت، يعني حتى لو تكون هي فارماكولوجيكالي نوت اكتيف، يعني ما لها اي تاثير صيدلاني ولا لها اي تاثير من ناحيه العلوم الدواء، يعني الفارماكولوجي ماكو افكتس، ولكن المريض من يستعملها يقول لك والله انا مرتاح.
احنا ننصح بيج حاله انه انت تنطي نفس الدواء للمريض، الا بحاله واحده بس، انه هذا الدواء اذا كان المريض يعني كانديفيدواليزد بيشنت حاله خاصه، هذا المريض اذا استعمله ممكن يصير عنده مضاعفات. يعني فرضا اذا جاك واحد يريد دواء بيسمباثوميماتكس اللي هي سيدوفيدرين والفينلفرين، وقال لك اني ارتاح على هذا العلاج، بس انت عرفت انه هو عنده اسمه، فما المفروض ان تعطيه اياه. او اذا المريض يعاني من انجينا او مايوكارديال انفاركشن او هايبرتنشن، فايضا ما من حقك انه تعطيه اياه، لانه ممكن يزيد الحاله هاي، يعني ممكن يسوي اكسسربيشن للهايبرتنشن، اكسسربيشن للكوروناري ارتري ديزيزز، ممكن يزيد حتى البلاد شوجر للبيشنتس اللي عندهم دايابيتس. فبهيك حالات احنا نمنعك انه تعطي الكومبينيشنز هاي اللي بيها الثيوفيلين او اللي بيها سيمباثوميماتكس، تنطيها لذول الناس. ما عداها في حال مريض يعني otherwise healthy ما عنده اي مشكله، وكان يستخدم انتي توسيف او يستعمل شراب مال قحه بي ثيوفيلين او بي سيمباثوميماتكس ويقول لك انا مرتاح عليه، فانطيه اياه ماكو مشكله، هو ما راح يستعمل اكثر من 7 ايام. اما اذا جوك ناس يريدون الكوداين على اساس ان هم مرتاحين عليه، فاكيد لا تعطيهم اياه الا اذا كانوا فعلا يحتاجوه او اولد ايج وهم يعني فعلا يستعملون هذا الدواء من اجل الدراي كاف مالتهم. نيجي على الانتيستامين، عندنا نوعين من عندها، السيديتنج والنون سيديتنج او الفيرست جنريشن والسكند جنريشن انتيستامين. طبعا الفيرست جنريشن او اللي هي السيديتنج انتيستامين هي المفضله في علاج الدراي كاف، يعني دايفنهايدرامين، الكلورفينيرامين. الدايفنهايدرامين اللي هو الالارمين، الكلورفينيرامين اللي هو الهستادين الحب. زين، هذا يفضل في علاج القحة أكثر من اللوراتيدين والدستوراتيدين. ولكن أيضا أكو بعض المحاذير باستعمال هاي الأدوية للناس اللي عندهم جلوكوما أو بناي بروستاتيك هايبربليجيا أو اللي عندهم نعم كلوز أنجل جلوكوما والبي بي اتش. ليش؟ لأنه من السايد افكتس مالتها إنه تسوي urinary retention, constipation and dry mouth. أوكي. طبعا high restriction on the use of cough and cold medicines in children. راح تشوفون انه below 6 years يفضل انه انت تبتعد عن الكف preparations الا بوصفة طبية، لانه المصادر العلمية اغلبها وتقارير ال MHRA اللي هي منظمة مثل FDA بس باوروبا، اللي هي Medicines Healthcare Regulatory Agency، تنصح انه علاج الكف خاصة للسنتين الأولى هي عبارة عن البلاسيبو، ومن 6 إلى 12 حاول أنه تتجنب استعمال الكف preparations. ولكن أغلب الشركات تضغط بصورة قوية جدا لبيع الكف preparations، لأنه يعني مصدر ربح تجاري هائل بالنسبة للشركات الأدوية. طبعا من ضمن الشغلات اللي هي نون فارماكولوجيكال مثل ما قلت لكم، يعني الفلويدز، treating fever and pain with paracetamol or ibuprofen ممكن، لأن أيضا هي تعتبر OTC agents. saline drops بالنسبة للأطفال تفيدك، أو حتى الكبار to loosen nasal secretions. الديمالسنت for example glycerin and syrups اللي بها high content of sugar أيضا تخفف من thickness of the secretions. warm drink of lemon and honey أيضا تفيد بالمانجمنت of cough. طبعا هنا أنا شرح بالعربي شلون ملخص ماذا نسأل عن السؤال. زين، في حال يعني بالرول بلاي تفيدنا هاي بالرول بلاي. فاللي عنده سؤال أتمنى يسأل، عندنا باقي ربع ساعة على نهاية السيشن، وأتمنى أنه تحضرون نفسكم على المختبر القادم. أيضا راح يكون نفس النظام، حيكون عندنا MCQ كويز وهالمرة عليه درجات، ومن بعدها حيكون أيضا جروب كويستشنز، وأيضا بعدها راح يصير عندنا سيناريوهات اللي هي الرول بلاي. فرجاء اللي عنده سؤال يسأل هسه. عندكم المحاضرة، وراح أدزلكم أيضا التصوير مالت المحاضرة، يعني صورت الشاشة حتى في حال أحد يعني عنده سؤال أو يحب يتفضل، أو عفوا إذا يحب يراجع البرزنتيشن ببساطة يقدر يرجع لها.
تمام طلاب، اللي ما عنده سؤال واللي يحب يتفضل ماكو اي مشكلة، ممكن يطلع من الميت. دكتور السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلون الصحة؟ اهلا وسهلا. دكتور هسه احنا يعني يوم الاحد ان شاء الله عندنا كويز، لو هيك بس مجرد يعني تشوفنا قارين لو لا على مود هذا المختبر. انا ايش قلت لك قبل شوي؟ قلت لك الكويز عليه درجات، يعني معناتها ما راح يعني راح اعطيكم درجة عليه بالنهاية، نفس تمام. اللي صار بالمختبر دكتور، الاول بس حيكون عليه درجات. هذا المختبر مو دكتور؟ يعني محاضرة اليوم. اي محاضرة اليوم انا قلت لكم من حقو من عليها درجات راح اقول لكم عليها درجات، من ما عليها درجات حقول ما تمام. عليها درجات. اوكي ماشي ماشي. تمام. تمام. تمام طلاب، انا راح انزلكم التسجيل مالت المحاضرة. تحياتي لكم، مع السلامة.